السلام عليكم. اليوم راح تكون آخر محاضرة بالكورس الثاني. راح نتكلم عن موضوع structure. احنا راح ناخذ موضوع structure يعني هو موضوع مهم، راح يفيدكم إن شاء الله بالمرحلة الثانية. راح يكون ممهد لكم حتى يكون فهم موضوع ال Object Oriented Programming بطريقة أسهل. الستركتشر مثل ما أخذنا إحنا إنه أكو data type مخزونة باللغة، وممكن اليوزر يعرف data type، فالستركتشر هي user defined data type. بالنسبة للستركتشر هي تشبه الأري، لكن الفرق إنه الأري هي مجموعة من العناصر تكون من type واحد. يعني أنا إذا عرفت array من type integer فكل العناصر الموجودة هي integer، وإذا كان type float فكل العناصر الموجودة هي type float. لكن بالستركتشر ممكن أني أستفاد إنه أعرف multi type variables داخل structure، أستدعيهم، أسوي لهم declaration، أنطيهم initialization، أسوي عليهم processing. ممكن أعرف structure بداخل structure. راح نجي نتعرف بالبداية كيفية تعريف structure. بالبداية راح أعرف كلمة struct اللي هي الكيورد محجوزة باللغة، أنطي structure name، بعدها أعرف multi value. كل variable ممكن يكون من type، ممكن هذا يكون integer، هذا يكون float، هذا يكون string وإلى آخره. طبعا حتنحصر هذه structure between curly bracket، نهايته أستعمل semicolon. هذا example، عندي struct اسمه employee من اسم الموظفين، بيها multi variable. الفاريبل الأول هو ال ID، الثاني هو character الاسم الموظف، والage والsalary. هنا الsalary عرفت long integer، أسد القوس semicolon. طبعا هذا وين حيكون؟ قبل المين، خارج المين. حتى أخلق object من structure، يعني أخلق كائن أو وحدة أو خلينا نقول قيد من هذه structure، لازم أكتب structure name وأنطي اسم للobject وأنطي semicolon. مثال بسيط، راح ناخذ كيفية خلق object، كيفية الدخول إلى members of structure. مثل ما تكلمنا إنه struct مالتي employee بها ID، بها اسم موظف، بها عمر، بها الراتب. راح نجي إلى منو؟ إلى المين مالتنا. مثل ما تكلمنا إنه كيف أعرف الobject، أنطي structure name وأسمي اسم، أنطي أي اسم للobject مالتي. فemployee عندي اسمه E، أطلب من اليوزر يدخل employee ID. حتى أسوي access لأي من ال variables اللي موجودة داخل struct، أكتب اسم الobject، شنو اسم الobject dot اسم ال variable، وهكذا بالنسبة للمتغيرات البقية. هذا شنو حتى إذا أريد أسوي cin، أريد أسوي cout، أريد أسوي value assignment، أريد أسوي أي عملية حسابية أخرى، لازم أذكر اسم struct object dot اسم ال variable. راح نلاحظ هنا بالcout أنا راح يكون عندي e dot id e dot name، وهكذا بالنسبة لبقية المتغيرات. بالنسبة للoutput راح نشوف عندنا هتطلع لي رسالة يقول لي enter ID، راح انطيه رقم 1، employee name اسمه مصطفى، and his age 29 and his salary 45,000
هنا طبعا هذا كله هو CN، وهذا راح يكون عندي السي اوت، راح يطبع لي الاي دي، النيم والايج والسالري. هذه طريقة لإدخال القيم باستخدام الCN. ممكن ناخذ طريقة ثانية. الطريقة الثانية أنه أنا أدخل static بالمين. من عرفت الأوبجكت مال structure يساوي curly bracket، أكتب أنطي قيمة لكل variable مثل ما كنا نعرف المصفوفة. ممكن أنطي عناصر المصفوفة، هنا راح أنطي شنو؟ عناصر structure. دائما أنتبه للتايب مع المتغير حتى ما يكون عندي خطأ بالإدخال. هنا integer، هنا string array of character، هنا integer وهنا long. مثل ما اتفقنا إنه cout حيكون ال object name dot ال variable name حتى تكون عندي حالة الطباعة. طبعا احنا عرفنا ال ID 2، employee name أحمد، his age was 35 and his salary was 35,000. هذا بالنسبة لطريقة إعطاء قيمة للمتغيرات داخل structure. عندي طريقة الCN وعندي طريقة static اللي هي داخل البرنامج. ممكن أعرف structure array. شو قصدي بالstructure array؟ إنه عندي أكثر من employee، يعني employee 1 employee 2 3 4 وإلى آخره. فهنا ما راح أعرف الأوبجكت، راح أعرفه بطريقة الأري. هذا مثال. قبل شوية كنا نعرف employee نسميه E، هنا راح أقول employee of 3، عندي array من 3 موظفين. عرفنا هنا integer I. ليش؟ لأنه أنا عندي array إيش تحتاج عندي loop. شلون أسوي CN؟ كأنه دا تعملوا array طبيعي. راح أقول employee of I dot ID، راح يطلب من عندي مع الموظف الأول، الموظف الثاني والموظف الثالث. كل مرة راح يجي يدخل عندي لللوب راح يطلب مني ال ID والنيم والage لكل موظف. هذا اللوب راح ينعاد شنو عندي 3 مرات حسب الأري اللي عرفته. بعدها راح أطبع details of employees. أيضا راح أسوي for loop حتى أسوي طباعة. طبعا الطباعة هنا رتبتها إنه سويت backslash employee I اللي هو الأول dot ID tab النيم والage والسالري. نجي نشوف الأوتبوت مالتنا. يقول enter details of one employee، طيت ال ID، طيت اسم أديان، her age 29، her salary 45,000. Our second employee had ID 102. Her name was Misk, age 31 and salary 51,000. And we have employee 3. Her name was Noor, as I remember, and her age were 28 and salary 47,000. هذا كله كان عبارة عن CN اللوب اللي سويناه. بالنسبة للوب الثاني اللي كان لوب الطباعة راح يطبع ال ID، قلنا حطينا \t حتى يصير عندي space، اسم الموظف، عمره والراتب مالته. اوكي، هذا بالنسبة للarray of employees. إذا أردت أعرف array داخل structure مثل ما أخذنا اللي هو employee name وعرفته كان array داخل structure، أعرفه بطريقة طبيعية data type array وانطي size. مثلا قبل شوية إنه كان عندي name، هنا ضفت الماركس، عندي درجات، راح أحسب total و average. هنا راح أستعمل structure اسمه student.
roll number يعني كأنه ID number نعتبره رقم التسجيل، اسم الطالب، 3 درجات للطالب، مجموعها والأفريج. نجي للمين، راح نعرف student object اسمه S، ممكن أعرف one student or multiple student using array of structure، ممكن أعرفه كarray أقول S of I. هنا راح ندخل roll number اللي هو قلنا اسم الobject مال structure دوت الvariable، وبالنسبة للنيم وهكذا. حتى أحسب التوتال أيضا راح أقول s دوت total، total طبيعي مثل ما كنا نسوي قبل إنه أنطي صفر إنه summation. راح أدخل الماركس cn عندي لوب وأجمع المارك زائد التوتال. الفرق بس دا نضيف اسم الأوبجكت المال structure، عملية جمع طبيعية. بعد ما خلص عندي اللوب مثل ما نسوي قبل أحسب الأفريج. بعدها راح أطبع المعلومات اللي دخلتها اللي هي roll number النيم والتوتال والأفريج. الرول نمبر هنا استعملنا 10، اسم الطالب علي، عنده 3 درجات 78 89 56. راح أطبع رقمه اسمه ومجموع الدرجات والأفريج. الأفريج شوف هنا يطلع float number. ليش؟ لأن عرفته float number داخل structure. عندي أعرف structure داخل structure. أكتب structure الأول هيكل مالتها، بعدين structure الثاني أعرف object من type structure 1 داخل هذه structure الثانية. هذا مثال عن nest structure. هعرف structure اسمها address بيها رقم الدار، المدينة والبين كود، كلها عبارة عن array of character. راح أعرف structure ثاني اسمه employee موظف، بالid بالname بالsalary. الادرس مالته راح يكون عبارة عن object من structure address. راح أكتب اسم structure واسم الobject. بالنسبة للمين نفس الطريقة للإدخال. طبعا هنا أنا فقط راح أعرف structure من type employee. ليش؟ لأنه هو أصلا بداخله أكو structure من type address، فاللي راح أسويه راح أدخل من خلال الإي إلى كل متغيرات الإمبلوي والأدرس مثل ما نشوف هنا add house number add city. بس شنو هنا راح أذكر اسم الأوبجكت اللي عرفته بالنسبة للستراكشر الأول، يعني اسم الستراكشر الثاني دوت اسم الستراكشر الأول دوت الفاريبل من الستراكشر الأول. هذه عملية السي اوت. بالنسبة للسي اوت نفس الحالة، هنا هذه المتغيرات هي تابعة للستراكشر الثاني، فمباشرة e.id e.name e.salary. هذه المتغيرات الفاريبلز تابعة للستراكشر الأول اللي هو الأدرس، فمن أدخل لها من الإي دوت الأدرس دوت الهاوس نمبر. دخلنا هنا مجموعات البيانات، كانت الآي دي name salary house number city وسوينا لها طباعة. الموضوع الثاني اللي هو كيف أتعامل مع function مع structure. أسوي passing the structure object إلى function. احنا ماخذين انه اني ممكن ادز array الى function، انه راح نتعامل ويا structure. عرفت structure employee، عندي فد function اسمها display، هذه ادزها شنو structure employee يعني object من type structure.
عرفت المين مالتي، اعطيت قيم للإمبلوي واستدعيت الفانكشن display، أدزلها الأوبجكت من type employee. هذه البيانات راح تروح لهذه الفانكشن، ونجي نشوف شنو هو العمل اللي راح يصير بيها. العمل اللي راح يصير بيها هو فقط طباعة، مثل ما نشوف. هذه هنا بالصاير عندنا خطأ بالطباعة، هذه ماكو أقواس، هذه إن شاء الله صححها بال PDF version. هنا راح شنو يطبع عندي مباشرة. ليش؟ لأن أنا أصلا مدخلة القيم static. هنا راح يكون عندي by reference، هناك كان by value، كنا نعرف by reference اللي هي علامة and راح تكون عندي. ما دام دا استعمل pointer، إذا راح استعيض عن علامة الدوت بهذه العلامة اللي هي تشير إنه هذا هو pointer. هنا أيضا عرفت static variables، دزيته ك reference. هنا راح يتعرف عندي الأوبجكت ك pointer. حتى أسوي access إلى data الأوبجكت مالتها من type pointer أو reference، حتكون هذه هي علامة access. هذا مثال ثاني. أيضا void main، عندي input function. طبعا هنا فقط إنه دا أستدعي المتغيرات اللي موجودة عندي داخل structure، بعدها أسوي لها cout. هذا كل ما يخص موضوع structure. أمثلة بسيطة، تكلمنا كيف أعرف متغيرات structure، كيف أعرف structure، كيف أعرف array of structure، كيف ممكن أعرف structure داخل structure، وكيف ممكن أدز object من type structure إلى function أستدعيه. موضوع مو صعب، بس يحتاج لشوية تركيز وممارسة. ممكن استفادة من الأمثلة الموجودة بالمحاضرة. إذا كان أكو أي سؤال أو استفسار ممكن تسألون على الكلاس روم. هذا هو نهاية مادة الكورس الثاني. أتمنى الموفقية للجميع وامتحانات الفاينل. وإذا كان أكو أي استفسار بالنسبة للمادة قبل الامتحانات ممكن تسألون عنها بالكلاس روم. شكرا جزيلا.